قمر، خليكي برنتك اشوف. شو عم تعملي؟ شو هاد بايدك؟ كبيه على الارض اشوف، كبيه. شو هاد؟ شو في؟ لك عم ترشي على باب الغرف كمان؟ عم ترشي على باب الغرف؟ مو انا، هي عم تتبلاني وحاطه دابها من دابي. انا عم بتبلاكي؟ لك منيح اللي شافت بعينه، هذا اللي بالارض اسمه سحر، وابصر لمين عاملته وشو فيه اذى. كذابه كذابه، هذا مو سحر. عفيفة، روحي جيبي الملح لنكبه على السحر. قوام. هي المخلوقة قبل ما تاخدها لبيت أهلها خليها تشطف أرض الديار بالمي والملح. ليش مرت عمي؟ ليش بدي أروح على بيت أهلي؟ هلا بشطف وبنظف وما بخلي أثر لل مرت عمي. بس كملي، ما تكملي، عم بتخوني الأمانة مو هيك؟ يا عيب الشوم عليكي، كيف بدي أمن بعد اليوم؟ هاي الملح أمي. أعطيها إياهم، خليها ترشهم بإيدها. الله أكبر، الله أكبر، الله.